قبل ما ابدا الفيديو اقول بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ولا تقولي لي كوكي ولا تقولي لي اطياب، مفيش اطيب من هيك تعملي بقى في البيت. وما تقوليليش بقى ان انا اروح اشتري واسهل على نفسي، لا، تعملي حاجتك في بيتك وتبقى نظيفة، وبجد هيعجبك جدا وهيعجب ولادك ويقولوا لك برافو عليك يا مامي. الكمية دي نص كيلو بصدر فرخة، بس هتعملي كمية تكفي أسرتك كلها وأطفالك ياكلوا ما شاء الله كذا مرة، عشاء غدا. يلا بقى قومي حضري الوصفة وهتعجبك جدا، وشوفي المقادير معايا سهلة وبسيطة وهتعمليها في بيتك وأنضف حاجة ممكن تشوفيها. مساء الخير يا احلى اخوات واصحاب في الدنيا، عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير وبصحة وسعادة، اللهم امين. وحشني جدا جدا من الفيديو اللي فات. بصوا يعني عايزة اقول لكم كل مرة بتوحشوني اكتر واكتر، وتسلموني على الكومنتات القمر دي. يعني عايزة اقول لكم كده واحدة واحدة، تسلم ايدك يا قمر على الكومنتات. ربنا ما يحرمني منكم ابدا ابدا يا احلى اخوات واصحاب في الدنيا. يلا بقى، لو انتي اول مرة بتشوفيني فانا اختي كبيرة، ويسعدني ويشرفني وجودك معايا في القناة. بص بقى يا قمر، انا كنت بقى جايه من صلاه الجمعه، قلت بقى اعمل فطار كده لجوزي ادلعه كده بفطار كده حلو ومحترم. كنت جايبه فول بقى قبل الفطار، وجايبه شيبسي، وكمان جبت عيش طازه، وقلت كمان اعمل طاسه بيض، وكمان احط فيها شرايح طماطم وفلفل. ان شاء الله اعملها معاكم كده حاجه كده، يعني بصوا غير المعتاد. قلت كمان اروق عليه بايس كريم كده، البطيخ بالكركديه تحفه يا بنات، جربوها يعني بجد حلو جدا. وان شاء الله هجيبه لكم تاني يوم عشان خاطر لسه ما جمدش معايا، بس يعني الخطوات كلها موجوده في الفيديو، كملوا معايا الفيديو. ولو انت بقى لسه جديده اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد مني، بنزل يوم بعد يوم فيديوهات كده قمر وحلوه وبتستفادي منها. بس كده يا بنات، بصوا بقى الخطوات سهله جدا وبسيطه. اول حاجه هجيب البطيخ تشيلي منه البذر، وبعد كده تضربيه بالهاند بلندر كويس. طبعا انا كنت هنا بصوا يعني بعافر بعافر في الحياه وفي البطيخ. قلت بقى لا، اجيب بوله واسعه كده واقوم ضربه كده ضربا مجرحا، عشان خاطر بقى ايه يعني في حته ايه اوسع. انا مش عارفه يعني ايه اللي انا مضايقه على نفسي ليه يعني. فقلت البوله احسن اوسع، وضربتها كويس يا بنات، ضربت البطيخ كويس. عايزه اقولك رطبي كده على نفسك وعلى جوزك وولادك، حاولي كده تفتكسي كل يوم حاجه كده طعمها حلو وفي نفس الوقت كده ساقعه وبجد ترطب عليكي. يلا بقى، كل سنه وانتم طيبين، بكره عاشوراء، حاولوا تصوموا اليوم دوت بيغفر لكم ربنا السنه كلها، فحاولي ان انت كده تصومي وبجد وادعي كده وربنا يتقبل يا رب منك صالح الاعمال. وربنا ممكن يعني ممكن ايه ده، اكيد ربنا هيستجيب في اليوم دوت الحاجات اللي انت تتمنيها. بصوا بقى عشان خاطر ما مشيش مع انا كده، ما مشيش مع الفيديو يا بنات، بس انا فاكره انا عملت ايه. حطيت 5 معالق سكر، وحطيت الكركديه بعد ما برد، وبعد كده الكريم شانتيه، كيس كريم شانتيه بتجيبيه او تجيبي سايب مش مشكله. وبعد كده اضربيه بقى بالمضرب، تمام، اضربيه كويس لحد ما يوصل كده لقوام تقيل، تمام. الناجتس بقى يا بنات، انا حطيت كوبايه مكرونه تتسلق. بعد كده هقولك على المقادير بقى. الناجتس، ناجتس الشركات بقى حاجه كده عسل، بس نمشي بس الخطوات حبه حبه عشان خاطر ما تتلخبطيش معايا. هنا بقى حطيت لون، بس طبعا اللون ده مش يعني كركدي اصلا مدي لون اصلا وردي شكله حلو، فمش مشكله بقى اللون، تمام. عايزه تحطي حطي، مش عايزه خلاص يعني عادي بصراحه. انا كنت جايباه ب10، فقلت اخليه عندي وخلاص. وكنت جايبه برضو من العطار اللي هو كريسبي، هتشوفوه برضو معايا، هقول لكم برضو بيتجاب من العطار وبكام والكلام ده كله. بعد كده ضربت كويس البطيخ مع الكركديه مع السكر بقى والكريم شانتيه، وبعد كده هنزله بقى ايه في اي حاجه تحطيها في الفريزر، تمام. عايزه اقول لكم الفيديو عسل قوي ومليان كده حاجات كده لزوجك وولادك وليكي كمان، حاجات سهله وبسيطه ونظيفه وفي بيت. طبعا سعودي بقى طلبوا مني، فقلت لا لازم اجيبهوله اي حاجه يطلبها، يعني بص طلباته اوامر ربنا يخليهولي يا رب، ويخلي لكم ازواجكم واولادكم يا رب، اللهم امين. بصوا بقى المكونات كلها بتاعه الناجتس يا بنات، هقولها لكم خطوه خطوه.
بس هطحن الكريسبي. انا جايبه الكميه دي ما شاء الله ب10 جنيه. صليت الجمعه وبعد كده رحت بقى جبت الحاجات. طبعا جبت حاجات قبل الجمعه عشان صاحيه بدري ما شاء الله. وبعد كده نسيت كنت بقى اللي هو الكريسبي ده يا بنات، فرحت جبته بصراحه. بصي بقى، هتجيبي لي بصلايه وسط ايه توابل كفته عندك وفلفل اسود وملح، تمام. وكل دوت بصدر فرخه، يعني صدر فرخة هتلاقي نفسك عملتي كمية نص كيلو. انا جبت بصراحة صدر فرخة نصين، لا يا رب ربعين، جبت ربعين. جبت نص كيلو ربعين. قلت له عاوزاها يعني بالظبط ربعات، ربع وربع، تمام. ومعلقتين بقسماط وكوباية مكرونة تسلقيها يعني اكتر من السلقة بتاعتها، تمام. وتصفيها كويس. هاخد بقى الصدر الربع صدر الفرخة واقوم قطعه. والله يا بنات يعني جايبه نص كيلو ربعين. وقلت بقى اقطعه كده مكعبات وهركنه على جنب. وده كمان الربع اللي هو انا جبته التاني بعد ما غسلته بقى بالملح بقى والليمون والدقيق. صفيته وبعد كده قطعت واحد وشلت واحد في الفريزر، تمام. بعد كده هحط المكرونه، كوبايه المكرونه مع البصل مع معلقه توم. يلا اكتبي بقى المكونات كلها سهله وبسيطه وجميله. اهي بصله مبشوره، وبعد كده معلقه توم. وهتحطي بقى البهارات بتاعتك، معلقه ونص ملح، آه، نص معلقه فلفل اسود. بهارات كفته ايه بهارات كفته عندك حطي منها اهو. بصوا بقى العلبه الجميله، جميله جدا في الاستخدام كده يا بنات. هحط كده معلقه ونص. طبعا المعلقتين بقسماط هخليهم بعدين بعد ما اضرب بس كويس، تمام. حاجة نظيفة انت عاملاها في بيتك وفي نفس الوقت بصي، يعني بصي مش خايفة من المقادير. عارفة المقادير اللي انت حطاها، المكونات كلها سهلة وبسيطة وفي ايدك انت تزودي تنقصي. بجد عملوا معايا كمية هتشوفوا معايا دلوقتي. بعد كده هحط بقى ربع صدر الفرخة. وبعد كده هضربها تاني كويس وهحط معاها المعلقتين بقسماط. حطي بقى معلقتين 3 براحتك. البقسماط عادي لو كترتيه برضه مفيش اي مشكلة. وهضرب كويس ضربة مجرحا. يلا طمنوني عليكم في الكومنتات وما تنسوش اللايكات. بصوا المفروض اقول لكم بس انا عارفه اخواتي واصحابي لسه معايا، حطوا لي اللايكات بقى وما تنسوش. اللايكات دي هي بصوا الهديه اللي انا يعني بصوا قبلها منكم وبحبها اصلا منكم. تسلم ايديكم. طبعا لو انت حاطه بقى كومنت بفرح جدا جدا لما بلاقيكم كده بتشجعوني كده وتقولي لي كومنتات حلوه. هاخد بقى كيس كده من التلاجة افرده على القطاعة او إيه على صينية. حاجة تحطيها كده في الفريزر عشان خاطر تمسك معاكي بقى ايه اللي هو صدور الناجتس اللي احنا هنعملها، تمام. طبعا بقى لو عايزة تشكلي بمية تمام، عايزة تشكلي بزيت تمام برضو. الاتنين متاح اللي بالنسبة لك. بس عايزة اقولك حاجة، لو انتي برضو عندك القطاعة يا سلام هتسهل عليكي كتير. انا ان شاء الله بإذن الله حاول اجيبها يا بنات عشان لو عندي ضيوف مثلا اطفال موجودين باذن الله اعمل لهم كده وافرحهم. بحب افرح قوي العيال اللي بيجوا عندي الاطفال، يعني بحب افرحهم بالحاجات اللي انا بعملها. ولا تقولي لي بقى بلالين ولا لعب ولا الكلام ده كله. بحب برضو والله اظبطهم كده لعب، بس بحب ان انا اظبطهم في الاكل. اعمل لهم زلابيا، اعمل لهم مثلا دوناتس، اعمل لهم شويه رز بلبن كده، مهلبيه، آم، اكله كده يبقوا اول مره ياكلوها كده مامتهم ما تبقاش عاملاها. اي اطفال يجوا عندي بحب ان انا مثلا ايه اظبطهم كده. طبعا لو ما عنديش اي حاجه طبعا اقل حاجه فشار، بس انا بحب اغديهم كده غدوه تبقى مثلا ايه يحطوها كده في دماغهم. شويه حلويات كده يحطوهم في دماغهم، يعني تبقى كده محطوطه في دماغ الاطفال. احب اوي افرح الاطفال. ربنا يا رب يكرم كل مشتاق يا رب. بصوا بقى عمال اعد ما شاء الله واتلخبطت بس عديت ما شاء الله كميه محترمه.
كمان بصوا هنا كمان في 3، يعني ما شاء الله كمان هخزن منها في الفريزر. قلت احمر بقى شويه بطاطس. طبعا سالت بقى سعودي نعمل شويه بطاطس ولا نعمل مكرونه معاها، قال لي لا شويه بطاطس. فطلعت البطاطس محمره، قصدي طلعت البطاطس مسكره قصدي. بصي بقى التكايه ديت، عايزه اقولك ان هي خطيره جدا. بالنسبه ايه؟ ان انت تخلي بالك ايدك واحده مبلوله في الميه وايدك التانية في الناشفه، في اللي هو الكريسبي، عشان خاطر ان انتي ما تخليش الكريسبي بالنسبه لك يعني يتهدر منه. تمام، فخلي ايدك الناشفه في الكريسبي الناشف، وايدك المبلوله في الميه اللي انتي بتبلي منها. تمام، ما تغلطيش. اهو بصي، بتحطي في الميه اللي هو الناجتس، وبعد كده تقلبي كده في البقسماط اللي هو الكريسبي. تمام. انا طبعا غلطت كام غلطه كده، قعدت اقلب كده بايدي المبلوله، فمسك في بعضه، فحسيت كده ان انا مسك في بعضه كده الكريسبي، فهخليه على جنب كده ايه لحد ما ايه يعني ياخد هوا، وبعد كده كيسه بقى، اخليه للمره الجايه ان شاء الله. بس انا طبعا غلفته كله وحطيت بقى في الفريزر عشان يبقى جاهز كده ايه ان انا اطلعه واحمره على طول. ينفع عشاء، ينفع غدا، ينفع سناكس كده بين الوجبات كمان، او تعمل لهم سندوتشات، او في نادي مثلا رايحين النادي تعمل لهم سندوتشات كده في كايزر، تحفه يا بنات. عايزه اقولك كده بجد هيتبسطوا قوي لو انت عملت لهم حاجه زي كده. عايزه اقولك لازم تبتكري كده وانت قاعده في بيتك، تعملي كده حاجات عشان هم قاعدين في اجازه. يعني بصي طلبات كده كلها كده يعني. عايزه اقولك كريب، عايزه اقولك بيتزا، اعملي كل حاجه كده ابتكريها عشان خاطر هم يفرحوا. انا كنت عايزه احط الكيس ده عشان ما استهلكش اكياس بس لقيته طبعا ما ينفعش. قلت لا، مش هستخسر بقى في النجس العسل ده. قلت بقى ايه، ادخل الحبه دول كمان في الفريزر يتخزنوا كده عندي، ما عنديش اكل ولا حاجه اقوم مطلعه. يلا بقى اكتبولي كده في الكومنتات بقى تسلم ايدك يا بيرو، وقيموني بقى قولولي ايه رايكم. عملنا كده ناجتس وزودناه كده بالمكرونه، حاجه بقى بصوا نضيفه وحاجه كمان بتتاكل. يعني طبعا ما حطيناش بقى حاجات بقى بصوا مصطنعه، زي طبعا في المصانع اكيد بيحطوا حاجات، يعني الله اعلم بيحطوا ايه. بتاكلي كده وخلاص، اما انت كده بتاكلي عارفه المكونات موجوده فيها ايه. طبعا هنا بقى بتحطي زيت بقى شويه حلوين، وبعد كده بقى بتخلي الزيت سخن، وبعد كده تهدي عليها عشان خاطر الناجتس يستوي معاكي وتاخد لون. يعني انا عايزاها مستويه من جوه يا بنات ومن بره. تمام، حاولي توطي الزيت شويه، ما تخلوش عالي. بس هياخد لون بقى معاكي. بصي بصي يعني ذهبي كده وشكله جميل وكريسبي كمان. بس هحط بقى كمان كام واحده، مرضتش ان انا ازود بقى عشان خاطر بصوا عايزه اقولك 2 بيشبعوا. بس طبعا لو ولادك بقى بيحبوا الحاجات دي زودي لهم الف هنا وشفا. زي ما قلتلك حاولي تعملي لهم الحاجات اللي من بره كده عشان خاطر يتبسطوا كده ويقولوا ماما شاطره، وبصي يسقفولك كده سقفه حلوه. بصوا عماله اكل اصلا منه مش قادره مش قادره، والمفروض ان انا اصلا ما اكلش منه عشان اصور ويبقى المنظر كده حلو. حطي بقى كاتشب بقى، حطي مايونيز، حطي كده شويه كابوتشا، شويه جرجير. ما كانش عندي بصراحه كابوتشا، نسيت خالص ان انا اجيب، يعني كان في دماغي ان انا اجيب كابوتشا بس نسيت يا بنات. بس فحاولي بقى تجيبي مثلا كابوتشا، جيبي جرجير، جيبي شويه خيار. كان عندي صدقوا خيار بس نسيت احط شرايح طماطم. الاطفال بيحبوا قوي الحاجات اللي فيها الوان زي الاخضر الاحمر، الطماطم. ما تحط لهمش مخللات، بلاش عشان خاطر هم اطفال والاملاح بقى وانتوا عارفين. يعني حط لهم حاجات احسن يستفادوا بيها، حاجات خضرة، حاجات كده تبقى الخضروات دي جميلة. شوية بقدونس، شوفي بقى الحاجة اللي عندك وحطها لهم.
والف هنا وشفا عليكي يا قلبي. يلا بقى ما تنسينيش بقى في الكومنتات، وما طولتش عليكم الفيديو اهو عشان تكمليه قمر لحد الاخر. اشوفكم على خير فيديو جديد، مع السلامة، باي.